السلام عليكم، كي دايرين؟ صافا بخير. غادي تشوفوا معايا ان شاء الله اليوم التقسيمه ديال داكشي اللي شفنا في الفيديو الاول. دابا غادي نشوفوا، نديرو الديسان ديالنا هنايا كاكزرسيس ولا كمثال. غادي نخدموا على هاد لا بياس، غادي نديرو في دو فاس، في دو غوش اي في دو ديسو. باش ندير لي في ديال هاد لا بياس نديرها هنايا في الورقه ديالنا. خصني ندير واحد الكالكول، خصني نحسب بعدا دوك لي زيسباس اللي غيكونوا عندنا هنايا ما بين لا في، مثلا لا في فاس الى لا في غوش. او نيفو ديال العرض ديال الورقه خصني نحسب هذاك لاسباس اللي غيكون عندي ما بين لا بياس وما بين الحواف ديال الكادر ديالنا. وخصنا عاوتاني نحسبوا لاسباس اللي غادي يكون عندنا ما بين الحافه وما بين الفيو اللي غتكون عندنا هنايا، وما بين عاوتاني الفيو هذاك لاسباس اللي غيكون عاوتاني عندنا هنايا، وما بين الفيو الاخرانيه، وما بين الحافه اللي عندنا لتحت. اول حاجه كنعبروا هاد البلاصه ونعبروا هاد البلاصه باش ناخذوا لي ديمونسيون ديالنا، ولا نقدروا نحسبوهم اوتوماتيكمون. عندنا هنايا 1 سنتيمتر، هنا 1 سنتيمتر، هنا 1 سنتيمتر، هي 3 سنتيمتر زائد 1 سنتيمتر ديال الكادر اللي كاين هنا والكادر اللي كاين هنا. دونك هي 5 سنتيمتر مشات لينا من الورقه هكا. دونك الى جينا نحسبوها كنديرو 29.7 ناقص 5 سنتيمتر اللي ديال الكارتوش وديال الكادر، المجموع ديالهم كتساوي 24.7 سنتيمتر، ولا كنقولوا لها 247 مليمتر. مفهوم؟ دابا غادي نحسبوا العرض عاوتاني. عندنا في العرض 21 ولا 210 مليمتر، نخليوها بسنتيمتر. 21 سنتيمتر ناقص شحال مشى لينا حنا في العرض من الورقه A4؟ مشى لينا 2 سنتيمتر ديال الكادر. دونك ناقص جوج كتساوي 19 سنتيمتر اللي هي 190 مليمتر. مفهوم حتى لدابا؟ دابا غادي نحسبوا داكشي اللي غادي نرسمو. عندنا في فاس، غادي تكون عندنا في فاس بحال هكا كمثال، وعندنا في دو غوش اللي غتكون من هنا، غادي نرسموها في هاد لابارتي. عندنا في دو دوسو غتكون ديال الفوق، وغادي نرسموها من التحت. مفهوم؟ عندنا الورقه ديالنا بحال هكا. دونك حنايا خصنا نحسبوا هاد لاسباس هذا وهذا وهذا، خصهم يكونوا قد هذا قد هذا قد هذا. وعشان نفس القضيه هنايا، هاد لاسباس هذا يكون عندي قدو قد هذا وقدو قد هذا. مفهوم؟ هنايا الكارتوش. كيفاش غادي نديرو هاد العمليه؟ غادي نبداو بالفي دو فاس اللي هي هادي. غنحسبو عندنا في العرض ديالها اكبر ضلع عندنا هنايا اللي هو هذا 5 سنتيمتر. عندها حتى هذا 5 سنتيمتر، حتى هذا 5 سنتيمتر، هذا وهذا راه قدهم حتى هما 5 سنتيمتر. دونك عندنا هنايا كنمشيو لاكبر ضلع عندنا اللي هو 5 سنتيمتر. كنمشيو عاوتاني. دابا عرفنا العرض اللي غيكون عندنا هو هذا، غيكون عندنا من هنا لهنا، ها هو من هنا لهنا.
5 سنتيمتر. غنمشيو دابا الفيو دو غوش، غنحسبو عاوتاني من هنا لهنا. شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا من هنا لهنا. هذا الا جمعنا هاد الطول ديال هاد الضلع هذا فيه جوج والاخر فيه جوج، دونك فيه 4. المجموع ديالهم 4 هذاك الضلع. هذا هو الموازي ديال هذا، دونك هذا وهذا راه قد دونك حتى هذا عطينا العبار ديالو كاتبين 4 سنتيمتر، دونك غنزيدو زائد 4 سنتيمتر. هذا حتى هو يكون فيه 4 سنتيمتر، هذا قدو قد هذا في هاد لابيس. دونك حنا جمعنا العرض ديال لي في ديالنا. دابا غادي نقصو هاد العرض اللي عندي هنايا في الكادر، غنقصو منه هاد المجموع ديال لي في. مفهوم؟ دونك حنا شحال حسبنا؟ قلنا هو 190، هو 19 سنتيمتر. نقصو منها هاد العبارات اللي لقينا. دونك هنايا 5 زائد 4 تساوي 9، 19 ناقص 9 هي 10. مفهوم؟ هاد 10 سنتيمتر خصنا نخرجو منها دابا هداك لاسباس اللي غادي يكون عندي في الارض، اللي غيكون عندي هنا. حنا شحال عندنا من اسباس هنا؟ عندنا 1 2 3، دونك هاد 10 خصني نقسمها على 3. نقسموها على 3 باش نخرجو اكس. هاد لاسباس غنسميوه اكس، كتساوي تقريبا 3.33 هي كتبقى 3 وات، ولكن حنا كقيمة تقريبية هي 3.3. ردوها المليمتر هي 33 مليمتر. مفهوم؟ حنا دابا لقينا هذا لاسباس اللي غيكون عندنا في العرض. دابا نمشيو نحسبو لاسباس ديالنا اللي غيكون هنايا في الطول. عندنا 29 بليتو 24.7 سنتيمتر. غادي نقصو منها هاد الضلع، ونقصو منها هاد الضلع. دونك هذا وهذا فينا هما؟ عندنا هما هادو. نورمالمون غيبان عندنا حنا في الفيد فاس غيبان عندنا هذا وهذا. دونك هذا شحال فيه؟ 1 سنتيمتر. وهذا شحال عندنا فيه؟ 3 سنتيمتر، هي 4. دونك وهذا حتى هو كيقول لنا بانه 4. دونك حتى هاد المجموع ديال هادو راه هو هاد المجموع ديال هاد الضلع. دونك هذا وهذا متساويين. دونك مزيان حتى دابا مزيان. حنا 4 عندنا هنايا 4 فهاد الضلع وهذا عندنا 4. دونك دابا نمشيو لافيو اللي غتكون عندنا من الفوق. دونك غنجمعو هذا وهذا، ولا هذا وهذا. دونك شنو غيكون عندنا هنايا في هاد لافي هادي؟ خصنا نحسبو هاد جوج الأضلاع، هذا وهذا وهذا وهذا. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 2 زائد 2، وهذا وهذا راه قد هي حتى هنايا كاينه 2، دونك حتى هنايا 2 وهذا فيه 4. دونك التوتال هي 4 زائد 4. شوفوا دابا شحال كتساوي. 24.7 إلا نقصنا منها 8 شحال كتعطي؟ كتعطي 16.7. هاد 16.7 خصنا نخرجو منها إكراك اللي هي لاسباس اللي غيكون عندنا مثلا هنايا.
ما بين هاد لي في وما بين الحواف. مفهوم؟ دونك هذا سميناه حنايا إيكغيك. هاد إيكغيك هادي نحسبو دابا شحال عندنا من وحدة، واحد جوج ثلاثة، دونك عندنا ثلاثة نقسموها على ثلاثة، شحال كتساوي تقريبا 5.56 تقريبا. 5.6 هي هاديك 5.56 تقريبا سنتيمتر. طبعا كنحولوها للمليمتر كتولي 55.6 مليمتر. هذا هو لاسباس اللي غادي يكون عندنا ما بين لافي وما بين كل في وما بين الحواف اون جينيرال.